اليوم ما جيتكمش ب recette، جيتكم بتدبيره هايله. تبعوا معايا تعرفوا شنو هي. على بالي كاين اللي يعرفوها كيما كاين اللي ما يعرفوهاش. هاد le fromage كامل نشروه نطيبوا به، بصح دائما يفسد لنا، تلقاوه تعفن لكم لداخل ولا لصق لكم في الكارط من قوة اللي ما نخدموش به دائما. Alors جيبوا la barre هذيك تاع le fromage، قطعوها الى قطع كيما راهو موضح في الفيديو، ومن بعد تجيبوا هاد le papier transparent وكل قطعه غلفوها مليح بال papier transparent، هكا ما يدخل لها الريح، ما تتعفن، ما يصرى لها والو. من بعد كي تكملوا تغلفوا كامل القطع تاعكم كيما راهو موضح في الفيديو، جيبوا اي علبة حبيتوا. الا كانت عندكم علبة بلاستيكيه طويلة، الا ما كانتش عندكم علبة ديروا كيما راني حندير انا. راني حنعاود نرجعهم هذيك la boîte اللي كانوا فيها، نحطهم في الثلاجه، وكل ما نسحق le fromage هذا نجبد قطعه واحدة نخدم بها تكفيني فيه، وكل وحده تكفيني في استعمال واحد، هكا ما يفسد لي ما يتعفن لي ما والو. نتمنى هاد التدبيره تكون عجبتكم، تجربوها، على بالي بلي حتعجبكم على خاطر بزاف بزاف pratique. وهاي اللي كي تحبوا تخدموا تجبدوا قطعه بكل سهوله، تعاودوا تغلقوا وتخبوها في الثلاجة تاعكم، هكا يشد لكم مده طويلة بلا ما يصرالو والو.